السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن احوال. نبداو الفيديو ديالي. اللهم صل وسلم على الحبيب. البنات، مرحبا بكم من جديد، مرحبا بكم في فيديو جديد. وهاد المرة هاد الفيديو غادي ندير معكم جولة في المحل ديالي، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. كيف كتشوفوا البنات، ماشي شي محل ولكن يلاه بالنسبة لي البديه ديالي، انا شاركت معكم البديه ديالي. انا ما كرهتش البنات، كنت بغيت نشارك معكم فاش يلاه كنت كان يعني يلاه دخلت لي، انا ما صلحتوش. انا كيف لقيتو، كيف دخلت، كيف حطيت فيه الحوايج ديالي، يعني ما صلحتوش، لان الحكم ديالي انا كنت كاريه محل اخر، mais داك المحل كان في واحد البلاصة خاوية اللي ما نقدرش. مشات ليا البنات شهرين مع 3 شهور غير هكاك ما خدمتش فيها كاع. قلت ان اللهم الزيادة في الفلوس وتربحي، او ان كنت شي حاجة ناقصه وما غتربحيش. donc البنات، غنشارك معكم هذا المحل. البنات اللي قالوا لي: ام عمران ولقمان، عافاك لما شاركي معنا المحل ديالك. فاكيد اكيد، اي حاجة طلبتوها مني فانا غنال الطلب ديالكم، غادي نلبي لكم الطلب. وكنتمنى انكم غير انكم تدعموا القناة ديالي ب j'aime، لان كنسمع اغلبية كيقول لك ال j'aime هو اللي كيطلع la vidéo. انا ما عارفاش، بقي يلاه دخلت لهذا ال domaine. كنتمنى انكم تتعاونوا معايا لان دايرة محتوى زوين، ونتمنى انكم تزيدوا به القدام. ومرة مرة البنات نبقى نطلع الفيديو تنبان لكم، فمرحبا بكم. كيف كتشوفوا البنات، انا كنتواجد في سيدي معروف. اللي ما كيعرفنيش في المحل ديالي، كاينه في سيدي معروف en face مع القبه. انا غادي ندور معكم واحد الدورة خفيفه، لان دابا عرفتوا شحال في الساعة البنات؟ غتكون دابا شي 4:30. يعني كاين الجيران ديالي مول الخبز وداكشي، ما كنبغيش الناس، راك عارفه، ما تبغيكش تصوريها وهكا. donc حتى نجي في شي صباح وغادي نوريكم النعت ديال العنوان ديالي. المهم، كيف كتشوفوا، هذا هو سيدي معروف، القيصريه ديال سيدي معروف. هنا كاين القبة البنات، شتي؟ هنا كاين القبة en face، من ورا هاد ال bâche كاين القبه، القبة ديال سيدي معروف راه معروفه، وانا ورا هاد ال bâche. المهم، نبدا معكم. هذه هي الدخلة ديال الباب البنات، كيف كتشوفوا دايرة فيها المانكا تما، حاطه معلقه الحوايج وراء فوق الباب. مازال ما قديتش المحل، مازال ما قديتوش داك ال bâche ديالي، bâche راه ال rose rose ال bâche. هنا دايرة هاد ال ceinture، المراية فين كندير الكساوي، وحاطه هنا الزيوفه. كيف كتشوفوا هنا دايرة هاد العلاقة ديال الزيوفه، دايرة فيها الزيوفه. هنا هادي كنعمرها ملي كنبغي نصور، كنديرهم هكا باش نصور انا المرايه. كيف كتشوفوا هي نعاود ندور لكم من هنا. هنا البنات دايرة هنا صف ديال الجلالب. وهنا البنات دايرة العبايات، هنا عبايات سخانين، ولكن الثوب ديالهم غزال وكيتياخذوهم الناس حتى هاد الايام، كياخذوهم اللي بغى يخرج بالليل ولا شي حاجه. شوفوا البنات، هاد الكسوة غزاله بزاف، بقاو فيها غير هاد اللوينات جوج، والثوب ديالها هانتو البنات، الثوب ديالها شي حاجة qualité زوينه، شفتوا؟ كاينه عندي كذلك هادو بالنسبة للاخوات اللي كيلبسوا كساوي، خمارات ولا كلشي. كيف كتشوفوا هنا، عرفتي عالي عليا البنات، عرفتي راه كاع نتنست. شوفوا البنات، هادو دايرة فيهم جليلبات صافي. وهنا دايرة البنات الكساوي، كيف كتشوفوا الكساوي. لا باقي جلالب، يعني كل حاجة ومقاده فيها. هنا كسيوات البنات. هانتو كيف كتشوفوا هنا كذلك دايرة هذوك الزجاجات فين كنحط فيهم السلعة اللي كتكون عندي stock ديال السلعة كنحطها الفوق. مثلا الزيوفه اللي معلقين، يعني ما بقاش ليا فين نعلق، فكذلك كنحطهم تما. مازال السلعة كلها، مازال غير شيط عليا غير من العيد، مازال ما تقديتش. جليليبات. وهنا كذلك البنات عندي هاد ال ceinture اللي دايرة فيها الزيوفه وجليبات ديال البنات الصغار اللي باقيين عندي، شي كمية قليله دابا نشاركها معكم. والزيوفه اللي ديال صحابات الخمار، يعني كاين عندي هذاك النقاب الصغير، وكاين عندي المثلث، وكاين عندي الزيوفه الكبار ديال العيالات الكبارين، وكاين عندي هذاك الطبقات. نزيدها هكا شوي لان الناس كيدوزوا، البنات كيبقاو يشوفوا. وهذه هي البلاصة اللي فين كنرتاح، فين كنريح. كيف كتشوفوا البنات، هنا عندي السورجي وال piqueuse، عندي ديك الطبلة الفوقانيه البنات اللي واقفة على الكرسي، ديك هي فين كنفصل، كنهزو كنخرجها برا باش كنفصل ملي كتكون عندي الفصاله. وعندي هاد الخنشه البنات، هادي فيها الحوايج ديال خصني ضروري نفصلهم، التواب نفصلهم باش ندفعهم يتخدموا ليا تقديتهم. وهذيك الكحله عندي تواب ديال الناس خصني حتى هي نخدمهم ليهم، كنت شاده déjà شي خدمة قبل العيد وخدمه هاد الايام تاني شديتها، اللهم بارك. كيف كتشوفوا هذه هي البلاصة فين كنخدم البنات، يعني الحانوت دايرة فيه كلشي حاليا، لان البديه البنات كيف كتعرفوا فصعيبه، والبديه هي كلشي، يعني ما يمكنش لك انك كلشي غالي. الحمد لله على كل حال. كيف كتشوفوا البنات هذا هو المحل ديالي. غنزيد هذه هكا، يعني كتعرفوا بلي كتبداي تصوري كلشي كيبقى يشوفك، اللي كيدوز كيبقى يشوفك. هذه عندك غير طيح ليا ما واجدش ولا ما عرفتش مالها. نجي هنا من البلاصة اللي انا كنجلس فيها وغادي نصور لكم هكذا. شوفوا البنات المحل ديالي وداخله فيه الشمس وغزال، صراحة عجبني اللهم بارك. كيف كتشوفوا غير كلشي عالي، عرفتي مع راجلي دار ليا هادشي علا ليا كلشي. كيف كتشوفوا البنات انا دخلت ليه لقيتو يعني هو مصبغ، يعني ماشي انا اللي صبغته ولا شي حاجة. انا ان شاء الله من هنا قدام عندي ليه ال papier، غير درت ليه غير ديك ال ceinture ات، درت هذوك العلاقات هما اللي خدمتهم، راه ما كتشوفوهم ليه هما اللي خديتهم وخدمتهم. درت هادو هما اللي فيهم جلالب هنايا، عاود درت هاد الدجاجات كذلك حتى هي، وخدمت البولات. هادشي اللي درت انا، يعني دخلت ما صلحت ما والو، لانني دخلت direct مع العواشر، يعني ما غيبقاش ليا الوقت. العواشر فين كتكون الخدمة، والعواشر فين غنشد انا ال client، العواشر فين غنبيع، يعني ما يمكنش لك انك تمشي حتى العواشر عاد باش تبداي تخدمي، يعني من بعد عاد باش تبداي تخدمي. المهم هادشي البنات اللي كاين. كيف كتشوفوا البنات انا معلقه شي حاجة فوق من الباب هنا، معلقه ديك ديال الخمار اللي كيلبسوا الخمار. حتى انا عندي الحانوت ديالي مخلط البنات، فيه الخمار وفيه حتى داكشي اللي كيلبسوا اللي ما كاين الخمار، بحال الجلالب بحال الكساوي. فمرحبا بكم البنات، نتمنى انكم تدعموني من les likes ديالكم باش يطلع la vidéo ديالي. ومرحبا اللي بغى يجي عندي مرحبا والف مرحبا. ال page ديالي البنات راه rose كيف كتشوفوا. نرجعت لكم من جديد، شكرا لكم على المتابعة ديالي، ونتلاقى معكم في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.